السمع. ذرني خيالا فإني شقيت بروحي تتمزق في الأشياء، مبصرة مثواي وذهابي رميما بعد المكث في الأهواء. أقبر هذا أم سجن؟ أخروج هذا أم أسر؟ أنفلات هذا أم هبائي؟ يا طول السفر، يا طول السفر وقلة الزاد ووحشة الطريق، يا جزعي وسوء منقلبي إن كانت آخرتي شر أعمالي. وإن لم تكن توبتي هي الرفيق عدني ببرك، فإن تكن معصيتي بدايتي تكن رحمتك منتهاي. وخل اسمك لهج لساني وشكر أعضائي والخلايا، وطمئن قلبي بذكرك وامزج أنوارك بدمايا. سبحانك ربي أنت القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل، إلهي ومولاي وخالقي. اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعواي أن الحمد لله رب العالمين. باب السمع.